من مسلم يعيش في بلاد الحرمين. رب العزة سبحانه. حسبنا الله ونعم الوكيل. ليتك تقرأ يا أخي، اقرأ على الناس حتى يسمع يفهم ماذا نقول. حسبنا الله. يشرق الإنسان حينما يقرأ هذه الجرأة الله سبحانه وتعالى. فسبحان من أبدع صوت محمد بين البقية. محمد عبده، هذا المطرب المغني. الله عز وجل ما تدري حسبي الله لما تباشر بأذنك هل أنت تسمع الله أم الله يطربك، أم أنه الله يحير عجزك أو يحير عجزك بنغم أوتار أو وتر نغم. هذا يقال عن الله عز وجل. ولا غرابة فضيلة الشيخ في أن يصدر من هذا الكلام. ففي الناس من يعتقد مثل هذا الاعتقاد ولديه من الجرأة على الله عز وجل الشيء الكبير الذي يعني ذكره لنا كتاب الله عز وجل وصورته سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فالمنافقون قد يعني تلفظوا بألفاظ مثل ذلك أو أكثر منه، لكن أن يعلن ذلك على الملأ وأن ينشره بين الناس في كتاباته وعبر وسائل الإعلام. حسبنا الله. والأغرب من ذلك ألا تردع مثل هذه الأشياء بقرارات حازمة توقف هؤلاء عند أن يحترموا الخالق العظيم سبحانه وتعالى. المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم ثوابت الأمة التي يتفق الجميع على احترامها. الإنسان لا يجرؤ أن يتحدث بأقل من هذا الحديث تجاه مسؤول، أقل مسؤول أو مدير دائرة أو وزير. لن يستطيع أي إنسان تحت أي طائلة أو تحت أي ذريعة أو تحت أي سبب أن يتحدث بجزء من هذا الحديث عن حاكم من الحكام أو مسؤول من المسؤولين، تحت مهما كان مبدعا، مهما كان متأولا، مهما كان يعني تحت أي ظرف لا يستطيع أو لا يجرؤ أن يتحدث مثل هذا الحديث. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أبرم لأمة الإسلام أمرا رشدا يعز فيه أولياؤك ويذل فيه أعداؤك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر وترفع فيه راية التوحيد عالية خفاقة يا إله الأرض والسماء. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما لكم لا ترجون لله وقارا وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحان الله وتعالى عما يشركون. إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا الكلام الذي كتبته هذه الكاتبة المارقة المجرمة أسأل الله عز وجل أن ينتقم منها ويجعلها عبرة للمعتبرين هو كفر وردة وزندقة، وتعدوا الكلام عن العلماء الربانيين والدعاة المخلصين والمؤسسات الدينية وظلوا سنين طوالا وهم يطعنون فيها ويحاولون تشويه صورتها والتلبيس عليها والبهتان والكذب عليها وعلى المنتسبين لها حتى يصدوا الناس عنها وعلى الاستفادة منها وحتى ينزعوا هيبتها من قلوب المسلمين. ثم ها هم اليوم يتطاولون على الله عز وجل وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم. ماذا بقي؟ يا خادم الحرمين، يا ولي العهد الأمين، يا كل آل سعود، يا حراس العقيدة ويا حماة الفضيلة، يا من ائتمنكم الله عز وجل وشرفكم بقيادة هذه البلاد وكلفكم مسؤولية القيام على أمر هذا الدين وتطبيق الشريعة. لقد طفح الكيل وبلغ السيل الزبا وتطاول هؤلاء المارقون الجهلة السفهاء على الله وعلى رسوله عليه الصلاة والسلام وعلى كتابه وعلى المؤمنين. فلا بد أن تأخذوا على أيديهم وأن تطبقوا فيهم شرع الله عز وجل وأن يحالوا إلى المحاكم الشرعية العادلة لكي يقام عليهم العقوبة التي تردعهم وتمنع أمثالهم من
أن يفعلوا مثل فعلهم. لقد أمنوا العقوبة فأساءوا الأدب، تطاولوا على العلماء بل كبار العلماء وقادة الأمة، ثم سكتنا عنهم مع الأسف الشديد، ثم طعنوا في النبي صلى الله عليه وسلم، والآن يطعنون في الله عز وجل رب العزة سبحانه. لا نعجب أحبتي أن يكون هناك ملحدون ومنافقون، هؤلاء وجدوا حتى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن لو أخفوا هذا بينهم وبين الله عز وجل فالله حسيبهم، ولن نبحث عنهم ولن نسأل عنهم، وهم إنما يجنون على أنفسهم. لكن أن يتجرؤوا على نشر هذا أمام 1.5 مليار من المسلمين، يستفزونهم بهذه الطريقة ويقطعون أفئدتهم ألما وحسرة، ثم نسكت؟ لا والله. قبل هذه كشغري ماذا فعل؟ ماذا حصل له؟ علمنا أنه جيء به مكبرا وسجن، لكن أين العقوبة؟ لم نرى شيئا حتى الآن. صحيح. وهذا الذي جعل هذه المجرمة تكتب هذا الكلام. والله لو كانت رأت عقوبة لكشغري وأمثاله ممن هم أسياده وشيوخه أيضا ولا يزالون طلقاء ويكتبون الكفر والزندقة الصريحة، لما تجرأت هي وأمثاله على الاستمرار في هذا النهج. ولهذا نحن نطالب خادم الحرمين الشريفين حارس العقيدة وحامي الفضيلة أن يأخذ على أيدي هؤلاء السفهاء، وأن يحيلهم المحاكم الشرعية يطبق فيهم حكم الله عز وجل العادل. نحن نتكلم عما يستحقونه فيعرفه العلماء والفقهاء والقضاة. يجب أن يحالوا فورا وأن يحاكموا محاكمة علنية وعادلة، بحيث يقمع هؤلاء عن الكفر والزندقة وعن استفزاز المسلمين يا أخي، وخاصة في هذا العصر، في هذا الوقت، وهذا الوقت الحرج الذي تواجه فيه دولتنا وأمتنا تحديات جسامة، وقد كشر الأعداء عن أنيابهم. والله لا يفرح الصهاينة والصليبيون والصفويون والعلويون وأذنابهم بشيء فرحهم بمثل ما كتبته هذه الكاتبة المجرمة، لأنهم يعرفون أن هذا يحز في نفوس المؤمنين. صحيح. ويقطع قلوبهم ألما وحسرة، وهو مما يشتت الشمل ويفرق اللحمة ويسبب الفتنة الداخلية. صحيح. وهم يحاولون أن ينفخوا في مثل هذه الفتن وينشروها بكل وسيلة، وأيضا أن يشككوا في توجه هذه البلاد قيادة وشعبا من خلال ما يكتبه هؤلاء الزنادقة المجرمون مع الأسف الشديد. يجب أن يوقفوا عند حدهم وأن يحالوا إلى المحاكم الشرعية وأن يحاكموا محاكمة عادلة. لا يجوز السكوت عليهم، ووالله العظيم إننا نخشى من عقوبة عامة عاجلة إن سكتنا عن مثل هذا. ماذا بقي يا أخي؟ يطعنون في رب العزة ويشبهون الله عز وجل بمطرب مغني كأنها تسمع، إذا سمعت غناء أو كأنها تسمع الله عز وجل إلى هذه الدرجة. ماذا بقي؟ ماذا بقي؟ حتى الرسول صلى الله عليه وسلم لا يجوز لو سمعناه أن نقول والله كأنه كلام الله أو كأننا نسمع الله، وهو الرسول أفضل الخلق وأحب العباد إلى الله، ومع ذلك وهي تقول هذا في جانب مغن فاسق مع الأسف. هذه جريمة يا أخي لا تغتفر ولا يجوز السكوت عليها. يجب فعلا أن تحال للمحكمة وأن تؤدب أدبا بليغا يردعها هي وأمثالها ممن يفكر أن يطعن في الذات الإلهية أو في الرسول صلى الله عليه وسلم والاستفزاز مشاعر 1.5 مليار من المسلمين. نحن كنا نبكي ألما يا أخي عما فعله بعض جهلة الدنمارك، ونطالب العالم الإسلامي بالانتقام من ذلك المجرم ومحاكمته محاكمة عادلة. يأتي هذا من أبنائنا من بلاد الحرمين من يطعن في الله وفي الرسول صلى الله عليه وسلم وينشر هذا على الملأ، ثم إذا قيل له ما هذا قال والله هذا إبداع أو أحيانا يعني أخطأت في التعبير، يعتذرون إليكم. ما الذي حملك أصلا على هذا؟ لماذا تكتب هذا الكلام الفاجر الكفري والعياذ بالله؟ إذن يجب أن يوقف هؤلاء عند حدهم وأن يؤخذ على أيديهم وأن يؤطروا على الحق أطراء. وأنا أقول أيضا هؤلاء والله خانوا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وخانوا وطنهم وأمتهم. كيف يفعلون هذا ويساعدون في تشتيت الشمل وإحزان المسلمين، وقد رزئوا بما يحصل لإخوانهم من مذابح صباح ومساء على يد هؤلاء العلويين والصفويين في سوريا وغيرها. يعملون الآن يحاولون إثارة الفتنة الداخلية وتأليب الأعداء علينا وتشتيت صفوفنا، وهم يرون هذه التحديات الجسام. هذا حقيقة هؤلاء أعداء، وإن كانوا يتمدحون يتمسحون بالوطنية والحرص على الوطن، والله إنهم أعداء الوطن وأعداء أهلهم.